السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العديد ديال العباد الله تيتصلوا بالإيمس يبغوا يعرفوا البراتيكا ديالهم فين وصلات، يعني دوك الأرقام اللي كاينين لاتيفي اللي مخلين الإيمس يعني تيتصلوا ولكن ما تيجاوبوهمش الإيمس. المهم في هذا الفيديو هذا غتشوفوا معايا الطريقة يعني ممكن أنكم تستعملوها. نتمنى أنه اللي ما مشاركش معنا في القناة يشترك معنا في القناة ويفعل داك الزر ديال الجرس باش يوصلك كل جديد، وبعد الفاصل ونواصل. كما قلت لكم اخوتي، الطريقه يعني سهله ماشي شي حاجه صعيبه. تدخلوا للموقع ديال الإيمس كما تشوفوا معايا، غادي نمشيو غادي نكتبوا إيمس ريسبوندي كما تشوفوا هنا. ديجا بانت ولكن ماشي مشكله باش تكتبوها تكون باينه. إيمس ريسبوندي اللي هي هذه. قانون هو هذا إيمس ريسبوندي. تديكياري بطبيعة الحال ضروري نديرو ديكلاراسيون. شفنا الانفورماسيون كاملة عندنا ديال البريفاتي، و تندخلو يا اما كوناتشيسيون كون كريدنسيالي ولا سيسا كريدنسيالي. كون كريدنسيالي بطبيعة الحال خصك تدخل يعني بسبيد ولا البين. ما بغيتيش تدخلو راه ممكن انك ما تدخلوش بالكريدنسيالي بالبين مثلا، ماشي مشكلة. وغادي ندخلو يعني مثلا اتشيسو سينسا كريدنسيال. المهم تدخلو لهاد الصفحة هادي اللي تشوفوها معايا هنايا، هي هادي الصفحة اللي غادي نتصلو بالإيمس باش نسولو على ديك البراتيكا مثلا اللي ما عرفناش الستاتو ديالها فين وصلات. وغادي ندخلو لهاد الموقع وغادي نمشيو نديرو انسيرير شي نوفا ريكيستا. كما تشوفو معايا كاين نوفا ريكيستا يعني طلب جديد. داتي اناغرافي ديالك، كوديتشي فيسكالي، نومي، كونيومي، داتا دي ناشيطا، سيسو ماسكيو فيمينا كما تشوفوا معايا هنايا. المهم بروفينشا كذلك دي ناشيطا، ديرو بروفينشا فين كاينين. بنادم ما زايدش هنا بطبيعة الحال ما غاديش يديرها. سيليسيوناني بريما ولا بروفينشا، ونقدر ندير بروفينشا اللي فيها نتايا مثلا، واخا ماشي، ولا تقدر تكون مثلا شي بلاد اخرى. بالنسبه للناس اللي ما زايدينش هنايا دير المدينه اللي انت فيها فقط. لينديريسو ديال ريزيدنسا فين ساكن، تشيفيكو ديال ريزيدنسا الرقم، و بروفينشا ديال ريزيدنسا هنا بروفينشا دي ناشيطا فين زداديتي. بالنسبه للناس الايطاليين ماشي ايطالي بطبيعه الحال ما غاديش يديرها، او يديرها المدينه اللي هو فيها. وبالنسبه للبروفينشا دي ريزيدنسا غادي نديرو مثلا بروفينشا استي، اوستا، انكونا، اليساندريا، يعني البلاصه اللي فيها نتايا الريزيدونس اللي فيها نتايا. عاد الداتي ديال الكونتاتلون، التليفون ديالك، التليفون ديالو فيتشور عندكم فيتشور، فاكس، تيلولاري. المهم جميع هاد المسائل اللي تشوفوها لنا الانسان هادي عمرها. تليفون بروفيسيونالي يعني سبيسيفيكو المينو لي كابيتو 3 تيلولاري في السمو ضروري واحد الرقم ديال التليفون هنايا كيما تشوفوا هنايا معايا. والايميل كذلك. هذا ريكيستا اش من ريكيستا جيستيوني، شكون حنايا اللي غادي ندفعو مثلا جيستيوني ديبيندينتي بريفاتي مثلا. بالنسبه لنا حنا غادي نديرو بريفاتي مثلا على سبيل المثال. تقدر تشوف الجيستيون ديال شنو هو اللي داكشي اللي باغي نتايا. وهنايا تنديرو بريفاتي وتنديرو مثلا لارغومينتو دو لا ريكيستا، انفورماسيون كاراتيري جينيرال، انفورماسيون ريلاتيف بروبوزيسيون اسيكوراتيفا مثلا، ستاتو دي اون براتيكا مثلا. باغي تشوف شي براتيكا، الاغلبيه تيبغيو يشوفوا مثلا هو اللي تيهمنا في هذا الموضوع تيبغي يشوف شي براتيكا ديالو كندفع شي ريكيستا وبغى يعرفها فين وصلت. هي اللي غادي نديرو لنا، ولكن الطريقه كيفاش ديروها يعني كنديروها هنايا. هي ستاتو دي براتيكا ديالك، هذه هو اهم حاجه اللي كاينه في هذا الموضوع هذا يعني بزاف. وتكتبوا لنا مثلا بغيت مثلا فوراي افيري انفورماسيوني بريزيمبل. على سبيل المثال نعطيكم انفورماسيوني
غادي دير مثلا سول لا ميا ريكيستا شوف ديبيندي ديالاش تشيتادينانسا مثلا ديال تشيتادينانسا ولا ديال شي براتيكا كنتي درتيها انت مثلا، هادشي اللي غادي دير. يعني مكاينش شي حاجه يعني اللي صعيبه هنايا، وصافي. غادي دير مثلا ريغواردا، دير مثلا لي ان داتا ديال لا ريكيستا مثلا ريغواردا. هنا بلاتي نعاودو معكم هنا la richiesta riguarda مثلا cittadinanza، الريديتو ديال cittadinanza ولا اي حاجه المهم كنتو دافعينها بغيتو تسولوا عليها، صافي المهم تكتبوها كما قلت لكم تحت الناس تكتبوا مثلا ان داتا اش من وقيته صيفطوها مثلا وتديروا لا داتا كذلك في هاد البلاصه النقاط نتوما ديروا لا داتا وديروا مثلا النوميرو دي براتيكا ولا الكوديتشي ديال هذيك البراتيكا اللي عندكم اللي بغيتو تعرفوا فين وصلت، كوديتشي دي براتيكا مثلا تا هو تقدروا تكتبوه. يعني هادشي اللي كاين. ولا في الاخر una tesa di una vostra risposta مثلا كتبت هذاك الشيء المهم اللي عندي di una vostra risposta al più presto. cordiali saluti وصافي. تقدروا تكتبوها بحال هكا صافي، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. المهم كل واحد يكتبها بالطريقه ديالو، انا هادشي كتبتو هكا يعني. المهم تقدر تكتبوا نتوما كذلك صافي، تعرفوا يعني فين وصلت هذيك لا ريكيست اللي دفعتو، فورماسيون على هذيك لا ريكيست اللي درتو نتوما، اللي ديروا لا داتا ديال الانفياتو كيو انفياتو مثلا ريغواردا شنو واش غتكتبوا ريدي cittadinanza ولا شو ولا البونوس ولا شي حاجه كيو انفياتو مثلا انفياتو هي غديروا ان داتا هنايا غديروا مثلا لا داتا ديالها وغديروا الكوديتشي دي براتيكا هنايا كما هو واضح. صافي ناتيزا دو فوسترا ريسبونسا بيو بريسو كورديالي سالوتي. صافي يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. وصافي تنديروا هاد لي كاركتير الديجيتال كاركتير اللي تشوفوهم هنايا دي اس ال جي مثلا. تقدر تكون عندكم نتوما مختلفه، راه لحقاش هادشي تيتغير ماشي مشكله كيما شفتوا معايا هما تيتغيروا هادو. يعني اي واحد يقدر عنده يكونوا مكتوبين بشكل اخر. صافي تنديروا افانتي تشوفوا معايا هنايا ندير افانتي بالاخر تدخل لك لنفس هاد الصفحه بطبيعه الحال، تبقى مازال في هاد الصفحه انت دير افانتي تدخل لك هاد ريبيليغو شي حاجه اللي مكتوبه هنايا ريبيليغو، تتعاودوا يعني تحققوا من المعلومات كامله اللي كنتو درتو. صافي وتدوزو هنايا تديروا كونفيرما ثلاثه تشعل لكم هذه بالزرق كيما شعل هذا واحد هنايا تشعل هذه حتى هي كذلك بالزرق. يعني صافي تدوزو كونفيرما تكونفيرميو ديك لا ريكيستا اللي صيفطو. من بعد تقريبا اسبوع هكاك تدخلوا لهنايا ريتشيركا ريكيستا وغادي تلقاو بطبيعه الحال الجواب على داك الستاتو فين وصلت الستاتو ديال ديك لا ريكيستا اللي كاسا انتيغراسيوني كما هو معروف. يعني تتمشي للناس يعني ديال لابوراتوري ديبيندينتي بوبليتي ولا تتمشي للناس البريفاتي اللي خدامين في الشركات، يعني هما اللي معروف انهم تستافدوا من كاسا انتيغراسيوني التصريح ديال العمال. كما تعرفوا في هذا الوباء ديال كورونا بطبيعه الحال بزاف ديال الشركات سدوا وصرحوا العمال ديالهم، المهم تيتخلصوا كاسا انتيغراسيوني. اللي بغيت نقول لكم اخوتي هو اللي ما معروفش اللي ما عارفينش بزاف العديد ربما ما عارفينش المساله دي لان مساله بقى جديده، هو ان البارلمنتاري ايطاليانو يعني دار بروفا واحد المساله اللي هي ديال كاسا انتيغراسيوني. كذلك الناس ديال بارتيتا ايفا لي اوتونومي لي بروفيسيونيستي الناس الحرفيين يعني اللي خدامين اعمال حره، وكذلك الناس ديال بارتيتا ايفا شي ديال البيع والشراء. المهم تخصصت لهم حتى هما كذلك في هاد لا ليجي ديال البيلانشو قانون الموازنه ديال بير 2021 ديال 2021 تخصصت حتى هما كذلك لهاد الناس هادو واحد ليدينتيتا اللي تتسمى اسكرو كاسا انتيغراسيوني
بير بارتي تاع ايفا. المهم كاين واحد لاسينيول غادي تراوح ما بين 250 اورو حتى ل 800 اورو لهاد الناس هادو لي بروفيسيونيستي ولا لي اوتونومي يعني اعمال حره. بارتي تاع ايفا يعني تخصص لهم هاد المساله هادي اللي هي تتعني اسكرو، تتعني ايدينتيتا ستراوديناريا دي كونتينيتا ريديتوالي اي اوبيراتيفا، يعني تعويض على الدخل الاستثنائي واستمراريه التشغيل. يعني واضح المسائل كلها واضحه، يعني حتى الناس ديال بارتي تاع ايفا غادي يحاولوا تا هما ان شاء الله يبداو يتوصلوا تا هما بواحد الخلاص، واحد لاسينيو كما قلت لكم اللي غادي يتراوح ما بين 250 حتى 800 اورو بمثابه تا هو كاسا انتيغراسيون تا هما لهاد الناس هادو، بما انهم تا هما كذلك راهم تيساهموا في الاقتصاد ديال البلاد، تيخلصوا الضرائب بحالهم بحال الجميع. وهاد ليدينتيتا يعني ما غاديش تفوت مده ديال 6 شهور، يعني مده ديال 6 شهور غادي تخلصوا هاد الناس هادين بهاد المبالغ هادو ديال الناس ديال بارتي تاع ايفا. تنهضر على الناس ديال بارتي تاع ايفا سيرتو لانه كانوا في الخدم يعني الموجه ديال الوباء كان عندهم استفاده فقط ديال ما بين 600 اورو 1000 اورو. هادشي اللي كان الناس تقريبا الاغلبيه ديال البارتي تاع ايفا استافدوا تقريبا من هذا المبلغ هذا. وهذا المبلغ هذا تنشوفوا مازال باقي الوباء، مازال باقي الازمه، يعني راه ما كافيش هاد الناس هادو. لذلك كما قلت لكم البارلمنتاري ايطاليانو خرج بهاد المساله هذه. غادي نشوفوا دابا معايا، غتشوفوا معايا يعني شكون هما الناس غادي يستافدوا، وبطبيعه الحال يعني شنو هما يعني الشروط باش يستافد الانسان من هاد ليدينتيتا او من هاد لاسينيو ديال 250 اورو اللي غيتراوح ما بين 250 حتى ل 800 اورو. اللي كان اعلن على هاد اللي انونش هاد الخبر هاد لاريبو المجيء ديال هاد نوفا كاسا انتيغراسيون بير اوتونومي بروفيسيونيل سي بارتي تاع ايفا كان هو الفيتشي مينيسترو ديال ليكونوميا أنطونيو ميسياني، هو اللي كان انونشا هذا الخبر هذا. المهم ليديا المهم جات بان الناس هادو ديال بارتي تاع ايفا يعني من غير كما قلت لكم هذيك 600 اورو ولا ديك 1000 اورو يعني ما كانش عندهم يعني شي استفاده، والازمه لا زالت قائمه كما تعرفوا ديال الكوفيد. المهم لي ريكويزيتي يعني باش تحصل على هاد كاسا انتيغراسيون اسكرو كما قلت لكم هي مثلا اول حاجه يعني يكون عندك واحد الريديتو كومبليسيفو ديكيراتو نون سوبيروري ما يكونش اكثر من 8145 اورو في السنه. هذه اول حاجه. تكون كذلك مسجل في جيستيون سيبارات ديال ايمز. كذلك يعني المداخل الريديتو ديالك يعني في هاد السنه اللي قبل من هاد السنه هذه بطبيعه الحال يعني تكون نزلت واحد 50% على السنوات ثلاثه الفائته، يعني باش يبان بان راه فعلا يعني هاد السيد هذا يعني كان عنده ضرر في المداخل، تكون على الاقل انفيريور بواحد 50%، يعني النص ديال المداخل اللي كنتي تتصور مثلا في الثلاث سنوات اللي فائته قبل ما انك دفعتي دابا هاد الطلب هذا، يعني يبان بانه راه فعلا هذا السيد هذا يعني راه كان يعني عنده خساره يعني اثرت عليه يعني هاد الازمه اللي كاينه دابا كما تعرفوا ديال الكوفيد. كذلك البارتي تاع ايفا يعني على الاقل تكون عندها 4 سنوات باش تكون فاتح هاد بارتي تاع ايفا. كذلك كما قلت لكم هاد ليدينتيتا من سيري اللي غادي تراوح ما بين 250 اورو حتى ل 800 اورو، واللي غادي تقدر تستمر ريستيرا فاليدا يعني فقط لواحد بيريود ديال 6 شهور. المهم هذا ما جا في اللي شفت انايا اللي كاين دابا حاليا. المهم غادي نوفيكم بجميع يعني ما يتعلق بهذه المساله هذه، كيفيه الدفع. المهم حتى الانسان يزيد شويه من عنده يمشي يسول في الباتروناتو، يسول في الكاف على هذه المساله هذه ديال اسكرو، يقول لهم اسكرو او كاسا انتيغراسيوني ديال اللي خاصه بالناس ديال بارتي تاع ايفا بروفيسيونيستي ولا اوتونوم يعني الاعمال الحره. المهم يمشي انسان كذلك حتى هو يسول باش يعرف معلومات اكثر. المهم ملي تنحاول انا نجيب لكم الخبر كما تنشوفوا راه تنجيبوا لكم يعني حتى للناس اللي ما كانش في اخبارهم راكم في اخباركم دابا هذه المساله هذه. هذا ما كان يعني في هذا الفيديو هذا. نتمنى انكم ما تحرموناش من الدعم ديالكم القناه، واي جديد ان شاء الله غادي نوافيكم به، سيرتو المسائل اللي تخص هادشي ديال البونوس. المهم ما تحرموش كما قلت لكم من اللايكات ديالكم الدعم ديالكم، ونتلاقى معكم في حلقه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.